سلام حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم بخير وعافية. اليوم اجيناكم بفيديو مميز وجدا مهم، وهو طريقة عمل الفاصوليا البيضاء بوقت قياسي، يعني بوقت سريع. نكمل احنا عمل مرقة الفاصوليا البيضاء. مثل ما نعرف الكل يحب هاي المرقة جدا جدا، مرقة الفاصوليا، وجدا مفيدة. فاليوم احنا راح نسويها بطريقة جدا سريعة وما تاخذ من عندنا وقت كثير، يعني نخلص يعني خلال ربع ساعة احنا نكملها. اول شي لازم ننقع الفاصوليا، ننقعها يعني الصبح مثلا اذا كنا احنا نريد نعدها للغداء، ننقعها فترة ساعة او ساعة ونص الى ان نشوف يعني شوية هي اخذت يعني بالنقع اصبحت طرية. بعدين نبدي نسلقها مدة 5 دقائق، نضعها على النار، نضع عليها الماء، نحاول نخلي الماء يكون دافئ، يعني ماء دافئ مو ماء بارد جدا حتى ما تكون قوية. وبعدين نحاول انه نعمل الطباخ يعني جدا واطئ على نار هادئة نطبخها. لما نشوفها بدأت شوية يعني تكون تنضج، نضع اللحم اللي احنا نريد نطبخها معاها. بعد غسل اللحم نضع كمية اللحم اللي نحب احنا نريد نسويها معاه. مثل اذا عندنا ربع كيلو او نص كيلو من الفاصوليا، نضع يعني ايضا مقدار ربع كيلو من اللحم، ونخليه يعني معاه يغلي حتى نستغل الوقت، وقت نضج الفاصوليا، لان شوية هي اخذت نضج فراح اللحم عندنا ينضج ايضا بسرعة يعني معاها. بعدين نحاول نعلي درجة الحرارة، يعني نرفع من درجة الحرارة اللي احنا كنا خاليها منخفضة. هنا راح نستفاد من ماء اللحم، انه احنا نسلق اللحم مع الفاصوليا حتى نستفاد من ماء اللحم، ما نسلقه على جهة، يعني الطريقة المعتادة انه تكون الفاصوليا على جهة واللحم على جهة. بهاي الحالة راح نحتاج من عندنا ايضا كمية كبيرة من الوقود، وايضا يحتاج الى وقت طويل حتى ينضج، وبعدين تفقد اللحم القيمة الغذائية اللي هو محتاجها احنا، لان راح يكون السلق على حدة. لكن اذا عملناها بهاي الطريقة انه نسلقها مع الفاصوليا بعد ما تاخذ نوع من النضج لمدة 5 دقائق، راح يحتفظ اللحم بقيمته الغذائية، وايضا مثل ما ذكرت راح يكون اكثر صحي، لان هو ماخذ يعني عملية السلق بطريقة جيدة. ثم نرفع من عنده هذه الزفرة اللي تكون يعني في الغليان، نرفعها، نحاول قدر المستطاع إذا حابين ترفعوها ما تحبون الزفرة مال اللحم مع المرقة. ونتركها أيضا تغلي مدة 10 دقائق أخرى بعد ما وضعنا اللحم مع الفاصوليا، ونحاول إنه نخليها يعني ياخذ نضج بالبخار، نتركها تنضج على البخار. هسه بهاي الحالة احنا راح نحاول نعد الثوم اللي هو جدا ضروري في عملنا لهذه المرقة. نحاول عندنا يعني ماكينة، نحاول نسحق الثوم بشكل جدا يعني مناسب بحيث يكون مثل المطحون. يعني نحاول هاي الماكينة اللي تسحق الثوم، نحاول شوفوا هاي خلي الثوم هنا حتى الثوم كله يعني نستفاد منه، ما يكون كبير ومذاقه مو لذيذ والكل ما يحبه. فما نحاول احنا يعني نستفاد من الثوم بحيث يكون الثوم ناعم الى درجة ما يكون يعني كبير، انما يكون ناعم عندنا حتى نستفاد منه في يعني الطعم مالته، في انه الكل يحبه ويستغيثه، يعني يكون طعمه لذيذ. فنعمله بهاي الآلة اللي عندنا حتى مثل ما ذكرت يكون مثل الثوم المطحون، يعني ما يبقى كبار وما يعني الكل ما يحبه وما يرغب بيه بالطعم، وإنما نحاول إنه إحنا
مثل الطحن، يعني كأنه ما مطحون بس هو ثوم ناضج. شوفوا بهاي الطريقة. زين، حتى يكون عندنا الثوم صحي، وايضا نستفاد منه انه احنا راح ناكل يعني الطعم مالته بهذا الشكل. نحاول انه نعملها بهالشي هذا. شوفوا هنا راح نمثل المطحنة بحيث انه نحصل على ثوم مطحون يخرج من هنا بهذا الشكل. يكون الثوم يعني مستفاد منه بطريقة جدا مهمة. مثل ما تشوفون، شوفوا انا شلون سويته حتى يكون صحي اكثر. راح اضيفه قبل ما انه يعني ينضج حتى ياخذ معاه بالطعم، حتى يكون في المرقة مع الطعم. يعني احنا نحاول اكثر نستفاد من القيمة الغذائية للمواد اللي احنا يعني نعملها قدر المستطاع، بتكون يعني الطبخة مالتنا طبخة صحية ايضا ونستفاد منها. شوفوا هسه هذا الثوم هالشكل. نقدر ايضا نضع معاه الثوم المطحون اذا حابين، يعني تكون الثوم مطحون ايضا نستطيع انه نضع الثوم مطحون. هسه خليت الثوم هنا حتى يخرج عندنا ريحة الزفرة او اي باقي شي. نحاول انه نخلطها معاه. شفتوا الفاصوليا شلون اخذت نضج كلش، يعني كان طعم لذيذ. مع اللحم ايضا نضج، عندنا اللحم ايضا نضج اثنيناتهم. ضفنا الثوم بهاي الطريقة، يعني مو مثل الطريقة القديمة اللي احنا لازم نخلي الثوم الفاصوليا على جهة تغلي والثوم على جهة والبصل على جهة واللحم. لا، هاي طريقة جدا بسيطة انه احنا نعمل على طبخ كل واحد على جهة. زين، وايضا تكون يعني صحية ونفس الوقت طعمها جدا لذيذ. انا استخدمت هاي النوعية من الثوم مثل ما تشوفون، هو ثوم صحي هذا، وايضا يعني مو كله مواد حافظة وانما كان بالثلاجة محفوظ ومقشر حتى نستغل الوقت. ومثل ما ذكرت دائما حاولوا انه تلتجئون للطرق الصحية اكثر ما انه هي يعني طعم لذيذ او طرق تقليدية. شوفوا هسه هاي هنا عصرت الثوم وراح اضيفه المرقة بشكل جدا رائع، ويعني ناخذ الاستفادة الكاملة من الثوم بهاي الطريقة ويكون طعمه لذيذ. حاولوا يعني هاي اني اعملها بطريقة جدا صحية، ما احاول انه اعملها بطريقة تقليدية وتاخذ وقت طويل ووقود اكثر ومو صحية لان تكون كلها دهن. لا، هاي طريقة صحية وخالية من الدهون وبنفس الوقت سريعة، مو يعني تحتاج الى وقت طويل وتكون يعني لذيذة بشكل. زين، هسه هنا ايضا اضيف بعد كمية من الثوم. اذا تحبون ايضا تجعلونه يعني مقطع مو فقط بهاي الطريقة، تقدرون هم تضيفون يعني فصين ثوم بعد تقطيعهم. وان شاء الله الطريقة تعجبكم لان هي مثل ما ذكرت طريقة بسيطة وجميلة جدا، ما تاخذ وقت طويل من عندنا، بس تحتاج الى القليل من العمل الجيد. وتقدرون تضيفون اي نوع من الزيت سواء كان زيت يعني زيت الزيتون او زيت جوز الهند، اي نوعية متوفرة عندكم. شوفوا هذا الثوم هاي نوعية جدا رائعة وما تحتاج الى وقت طويل يعني حتى احنا نحاول نكملها. هسه اتركها تاخذ بعد يعني غلوة او غلوتين قبل ان اضيف المعجون والطماطة عليها. ان شاء الله تكون كلش لذيذة وتعجبكم بشكل يعني
اقتصادية بالوقت يعني الوقود وبالجهد، ما تحتاج إلى فترة طويلة. تقدرون تستخدمون أي نوعية معجون طماطة متوفر، سواء كانت هاي نوعية المعجون من الطماطة اللي هو يحتوي أيضا على الثوم والبصل هذا، أو تحبون هذا يعني أكثر شي نستخدمه للبيتزا أو للباسترا زين المعكرونة هاي، لأن بي يعني هو خضروات. أو نستخدم النوعية الثانية اللي هي نوعية المعجون اللي يكون خالي من المواد يعني هاي الغذائية الثانية مع الخضرة. أو نحاول هذا المعجون هاي النوعية الثانية معجون الطماطة اللي هو يعني يكون ما بي الخضرة، نقدر نستخدم هذا النوعية أيضا يكون جدا يعني لذيذ مع أنواع المرقة جميعا. شوفوا هسه أنا راح أضيف ملعقتين من المعجون الطماطة إلى الطبخة مالتي حتى تاخذ النضج زين وتكون لذيذة جدا في نفس الوقت. هاي ضفت ملعقتين معجون، شوفوا هاي ملعقتين من المعجون راح اضيف الها حتى تنضج معاها هاي الملعقة الثانية. وتحبون تضيفون معاه نوع من الطماطة اذا كانت بالخلاط يعني هم نقدر نستفاد منها. ناخذ طماطة ونعملها بالخلاط ونضيفها ايضا راح يكون طعمها جدا لذيذ. انا بالفاصوليا استخدم فقط الفلفل الاسود، ما استخدم اي نوعية ثانية من البهارات، الفلفل الاسود وقليل اذا تحبون كركم او الكاري ايضا يكون طعمه لذيذ. هذا الكاري راح اضيف ايضا من عنده الكاري، اضيف رشة مو يعني كلش هواية، رشة من الكاري حتى ياخذ طعم جدا مميز. زين هنا رشة من الكاري ورشة من الثوم المطحون، ايضا الثوم المطحون ناخذ رشة من الثوم المطحون، ما نحاول نضيف هواية. زين نضيف قليل. تحبون ايضا نقدر ناكل معاها مع هاي الطبخة الرز او البرغل ايضا جدا لذيذ البرغل مع الفاصوليا، يعني ينطي طعم جدا رائع اذا ما تحبون انتو تاكلون يعني معاها الرز. طبعا الريحة جدا جميلة ولذيذة بشكل. هسه اضيف لها القليل من الماء، شوفوا بهالشكل هذا، يعني اني ما استغرقت عندي اكثر من نصف ساعة هاي الطبخة، مع العلم انه اني ما نقعت الفاصوليا. اذا تتنقع ماء دافئ جدا لذيذة وما تاخذ وقت معاكم ووقود يعني قليل، تكون اقتصادية بشكل يعني ما تحتاج الى انه تنغلي او تسويها بالقدر الضغط، بالعكس فقط نطفي عليها يعني نجعل النار هادئة، نطبخها على نار هادئة. هسه ضفت ايضا رشة من الملح ونتركها تغلي ان شاء الله يعني بالهنا والصحة، وما شاء الله جدا لذيذة. وحاولوا دائما اي طبخة نعملها او اي اكل نبدي باسم الله سبحانه وتعالى، نقول بسم الله حتى تكون يعني فيها العافية والصحة. هسه هنا نغطيها الى ان تنضج. زين تاخذ ايضا غلوة، تقدرون تعلمون هسه الطباخ اذا انتم مستعجلين. شوفوا ما ضفت لها اي دهن زائد، سوى انه هي بدهن
يعني اخذت الدهن اللي هو باللحم، موجود باللحم، ويقدرون يطبخون معاها. هذا مثل عندنا الرز، رز بشعرية أو الرز اللي هو يكون بالزعفران حبة وحبة، أي طريقة أنتم تحبون تقدموها. شوفوها هسه أني هنا دا تغلي هي زين، أو تطبخون معاها البرغل. إن شاء الله أيضا نسوي حلقة ثانية عن كيفية طبخ البرغل. أنا هسه هنا عاملة عندي يعني جاهز تمن شعرية، ومثل ما تعرفون التمن الشعرية اللي يكون يعني في البداية نعمل الشعرية نقليها بالدهن، وبعدين نضيف لها الماء بعد ما نغسل التمن جيدا وننقعه فترة أيضا 5 دقائق أو 10 دقائق. بعد ما تغلي الشعرية 10 دقائق أو 5 نضيف عليها الرز اللي احنا غسلناه ونقعناه. إذا تحبون تصفونه من المي، الناس اللي عاملين دايت ما يحبون النشويات نقدر نصفيه من الماء أيضا، ونعمله مع الشعرية، ونضيف له أيضا رشة ملح وزعفران إذا تحبون إنه يكون يعني بنوع من الريحة اللذيذة، وأيضا الكركم أو الكاهي. هاي الرز اللي يقدم مع الفاصوليا البيضة يعني أكثر شيء الجميع يحبه يكون باللون الأصفر. ونعمل أيضا يعني عليه مثل تحبون بازاليا أو جزر أو لحم، شنو أنتو اللي تحبون يكون عليه، يعني يكون مثل البرياني الرز اللي يتقدم معاه. شوف أني هنا ضايفة البازاليا، تضيفون البازاليا أيضا بطريقة جدا جميلة. وإن شاء الله تكون يعني هاي الأكلة عجبتكم وتحبون إنه تسووها دائما بالبيت. هي أيضا صحية مثل ما ذكرت واقتصادية وبسيطة، خاصة سويناها بهاي الطريقة إنه يعني للاقتصاد. شوف هسه هنا بدت تأخذ لون الأحمر المرقة عندنا، ونضجت خلال 5 دقائق فقط، يعني ما أخذت وقت طويل لأن الفاصوليا جدا ناضجة وشكلها كان جدا لذيذ يعني، وطعمها والريحة الجميلة. أيضا إذا عندكم البصل المطحون تضيفوه عليه يطلع طعمها جدا لذيذ ورائع. يعني البصل أيضا يسوي بيها نكهة لذيذة. ومثل ما ذكرت البهارات الوحيدة اللي استخدمتها هي الكاري والفلفل الأسود، وإذا عندكم يعني الكركم حطوه من عنده أيضا يكون جدا لذيذ وينطي يعني طعم. مثل ما نعرف أن الكركم به فوائد جدا كثيرة. وإن شاء الله تكون هاي الطبخة عجبتكم وتقدموها مع الرز أو البرغل اللي ناعم أو البرغل الخشن. إذا أنتم حابين تطبخون البرغل فأحسن نوعية هي البرغل الخشن أو الوسط، مو البرغل نفس البرغل اللي نستخدمه احنا بالتبولة، اللي يكون هو الحبة الوسط والحبة الخشنة فقط للطبخ، ما نستخدمها بالتبولة. وان شاء الله حبايبي تكون هاي الاكلة جدا مفيدة وعجبتكم. مثل ما نعرف انه الفاصوليا هي من الاطعمة اللي تحافظ على مستوى السكر بالدم، يعني إذا نتناول الفاصوليا أو ماء الفاصوليا راح نعمل على معادلة السكر بالدم. فيعني الشخص إذا أكل كمية هو يعني عنده دايت أو عنده أي شيء ثاني فما يهتم، يعني عادي وكلش يعني صحية ولذيذة. ومثل ما ذكرت إنه دائما نحاول إنه تكون طريقة طبخنا طريقة صحية حتى نستفاد من الفوائد اللي بالمواد الغذائية من حيث العناصر الغذائية. مثل ما نسلقها ونرمي ميها راح فائدة قيمة الغذاء تروح فيها. لكن إذا عملناها بهاي الطريقة اللي أنا عملتها، يعني نسلق اللحم مع الفاصوليا، راح يبقى يحافظ على القيمة الغذائية وما يحاول يعني ما تخرج القيمة الغذائية من الطبخة. وأيضا هي لذيذة جدا، يعني إذا تجربوها راح تكون طعمها جدا لذيذ. يعني هي طريقة جديدة بس لذيذة. وأيضا إذا أضفنا الثوم بهاي الطريقة إنه نحاول إنه يعني مثل نطحنه حتى الطعم يروح بالماء، والأطفال أيضا يستطيعون تناولها، يعني ما يجدون بها ثوم كبير فما يحبونه.
وإن شاء الله تكون تعجب الجميع، وشكرا.